السلام اللي ما مفكينش. انا عارفاكم هاد الايامات تتشهاو المشوي البلدي الاصيل، ولكن حتى شي واحد ما عنده في دارو هذاك الفران اللي تيكون محفور في الارض. انا اليوم جبت لكم طريقه سهلة باش نقلدوا بها la cuisson à l'étouffée وغير في الفران ديال الدار. المقادير ديال الشوا باينين: كتف ديال الغنمي، مليحة، كمون، زيت لوسيور وصافي. لا ماشي غير هادشي، ضروري نزيدو خضرة، بطاطا، خيزو والبروكولي، وهادشي كله كيطيب مع بعضياته في الفران. اول حاجة غنسرحوا papier aluminium وغنديروا فوق منه papier cuisson. كنديروا الكتف ديالنا ونسدوا عليه مزيان. 3 دورات ديال papier aluminium كنلفوه مزيان، ما خصوش يتنفس باش الماء ديالو يبقى فيه وما ينشفش لينا. كندخلوه الفران على 180 درجه ساعتين لكل كيلو. انا هنا عندي 2 كيلو، اذا غندخلوه 4 السوايع. ما حد الفران ديالنا مشعول غادي نغتنموا الفرصة باش نطيبوا فيه كاع الخضرة ديالنا. اول حاجة غادي نبداو بالبطاطا حيت هي اللي تتاخذ الوقت كثير. كنديروا عليها شوية ديال الملحة وزيت لوسيور. كنسدو على هادشي كيف ما سدينا على اللحم وتنديروه في الفران مور الساعة الاولى. كنقطعو خيزو كي بغينا وتا هو تنديرو ليه نفس الطريقة، وخيزو تنزيدوه مور الساعة الثانية ديال الطياب. دابا غندوزو للبروكولي. وكنزيدوه مور الساعة الثالثة ديال الطياب حيت هو ما تياخذش الوقت بزاف. ها هو اللحم ديالنا طاب ولا فتي، خاصنا غير ندردروا عليه شوية ديال الملحة، ندهنوه بزيت لوسيور وندخلوه يتحمر واحد 10 ديال الدقائق على 200 درجه، وهكا تنكونوا عطينا لكل قيمة قيمة.